كتفكر في سامسونج كيجيك في دماغك ثلاجات، تلفازات، تليفونات، ولكن واش كنتي عارف انها كتصاوب حتى الطائرات والدبابات والمفاعلات النوويه؟ راه ماشي غير شركه، هذه راه امبراطورية كتحكم في اقتصاد ديال كوريا وكتدخل حتى في السياسه. القصة بدات مع هاد الشاب الطموح اللي تزاد في كوريا في وقت الاحتلال الياباني وما كملش قرايته، ولكن كان في دماغه حلم اللي كبير انه يبني مشروع بوحدو. 1938 فتح محل بسيط في بوسان وكان كيبيع الخضروات والنودلز وكان كيصدرهم حتى للصين. فاش وقعت الحرب الكورية في 1950 والبلاد تهرسات، ما استسلمش، دار مصنع ديال تكرير السكر، عارف ان الماكلة هي الاساس والسكر كان بحال الذهب. ومن ديك اللحظة بدات سامسونج كتطلع بشوية بشوية وكتستثمر في اي حاجة فيها فرص. ما بقاتش كتبيع الخضرة، ولات داخله في الاسمنت، الفنادق، البترول والتامين. كل مرة كتبدل.